نعم. استاذ فايق، هسه نسمع قصيدة شنو هي إنه؟ حاضر أنا. يا صديقي، دمع وصلت البتر، راح اقص عينك تناطر وتهتف باسم الفجر. ما رد الصبح اللي يساوم، ما ردت هو باجر. غدر بالدنيا مواقف، وآه يا وقت العسر. يا صديقي، وانت شاهد على المشاهد، عن نثر حظه بالواقع، هل تشوفه شلون قاعد وانا وانت ننتظر. يا صديقي، خدعة الحية بجلدها وكذبة الدنيا بوعدها، قد نواعم مرة بطرف الليالي. هاك بالي وشوف حالي، ينفع يواكب عصر. يا صديقي، هاي ميزات التحضر، لو حبوجوه التكبر. التملق خطوة أولى قبل خطوات الغداء. يا صديقي، وانت شاعر، يعني أشرف بيت تبني، يعني أشرف كلمة بذني، وادري ما عنده غواش، وادري تنباع ببلاش، بس لقيتك للتحرر اسمك بأول سطر، اسمك بأول سطر. احسنت احسنت.